يا البراهش، يا البراهش، يا البراهش، يا المسؤولين تاع الوزير الشابة بريانا وحفظ كاع راكم contre الجزائر. نتحداكم، كاع راكم contre الجزائر يا البراهش. او هضرها برناوي الوزير السابق، او هضر هضاري فيهم بزاف معاني ما بين الاسطور. سي جاب لكم Coupe d'Afrique، يا رجعتوه شغل زعما كان امير سابق في كاش جبل، ولا زعما شغل ما على باليش انا شغل رفد سلاح على بلادو. هو جاب لك Coupe d'Afrique، لاعب سابق جاب لك Coupe d'Afrique. هاوليك لاعب سابق جاب Coupe d'Afrique لبلادو كرئيس الفريق، الاخر جابها لك كمدرب. هكذا تمشي كرة القدم، تحب ولا تكره. حنا يدين الله قناة فيه يهضروا فيها على كلش غير كرة القدم. دبرين ماشي joueur، خضيرة ماشي joueur، محرز ماشي joueur، هذا ماشي joueur. انا ليا، انا ليا نحوجو. وحني كاين حيلي مدرب، كان احسن مدرب رابع في العالم، جاب Coupe d'Afrique، دار ارقام قياسيه. هكذاك برك ولا هنا عباد الاختصاص يديروا التحليل كيفاش هذا 3 سنين هو مسيطر، كيفاش ولا ما كانش كاع، ما هي الاسباب تاع الاخفاق. تلقى هاد الكعب هادو تاع البلاطوات، الحرب الاعلاميه خلوطه، خرجوهم لا كيف شمايل. ما يتسقمش ال football في الجزائر، والله ما يتسقم. حنا شكون حاكمنا؟ وليد صادي.